السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع، بكم في القناة التعليمية تيسو سيرفيس دو ليرنين، قناة اللي كتبسط لكم المعلومات. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا دي تكنيك بوغ ليبيري لاسباس من لورديناتور ديالنا. غادي نشوفوا مجموعة ديال الامور بسيطة مي كتعطينا بلوس ديسباس في لورديناتور ديالنا. دونك تبعوا معايا ان شاء الله. دونك اول حاجة كنمشي لو بوطون ديماري، ابخي كنمشي لاكزيكوتي. دونك هذه الطريقه الاولى. الا ما اللي ما يعرفش مثلا يمشي بهذه الطريقه فكيبرك على في الكلافي على لو بوطون ويندوز ار. ويندوز ار سي اون راكورسي. دونك كنكتبو تي او ام بي. دونك كنديرو كليك، دونك كيعطينا هاد لي فيشي طومبورير. دونك جو سيليكسيون تو، دونك كندير سيليكسيوني كلشي puis je supprime. Voilà. Donc l'opération Tania, toujours avec exécuter. Donc j'ignore. كاينين دي فيشي ما كيبغيوش يتسمحاو، ماشي مشكل. Donc toujours avec exécuter كاين واحد لي فيشيي prefetch. Voilà. Donc هاد لي فيشيي كيستعملوهم لورديناتور pour accélérer le démarrage، mais des fois كيتقلوا لينا لورديناتور ديالنا. دونك حتى هما ممكن اننا نديرو لهم supprimer. Voilà. Alors, commande Delta, c'est récent. Voilà. Ce sont les fichiers récents, les qui connaissent à chaque fois. Donc, je mets l'ordinateur. Je vois le fichier qui est récent. Donc, ça va ممكن نحيهم. كاينه la commande أخرى. Donc, نحيد هادو. Donc, toujours exécuter. Donc, Windows R, je répète, le clavier. Donc, les raccourcis de le clavier. Qu'on dit pourcentage, TEMP, pourcentage. Voilà. Donc, je sélectionne tout et je supprime. Voilà. Donc, كتلاحظوا أن بالنسبة للورديناتور ديالي ما كاينش بزاف، مي كاين ناس اللي عندهم لورديناتور دوبوي لونطون وما عمرهم داروا هاد لي زوبيراسيون غادي يلقاو l'espace اللي هازين هاد لي فيشي كبير. دونك هادو بالنسبه لي كوموند بور ليبيري l'espace. مازال ان شاء الله غادي نشوفوا اشياء اخرى. دونك دائما في اكزيكوتي ممكن نكتب هاد لا كوموند ام اس config. دونك هاد لا كوموند ام اس config كتعطيني الامكانيه انني نمشي واحد الغيبريك اللي كيتسمى ديماراج. هاد لو ديماراج يعني شنو هما لي لوجيسيال اللي لورديناتور ملي كتشعلو كيشارجيهم او ضروري كيما تنقولوا كيديرهم في لو ديماراج. دي فوا هاد لي لوجيسيال كيكونوا بزاف، دونك سكيل في كيتقل لينا لورديناتور. دونك كيما شفتو هنا كونفيغوراسيون دو سيستيم كنمشي لديماراج. دونك كتلاحظوا معايا ان هنا كاينين دي شوز اللي هما كوشي، هادو كيبقاو نيسيسير بور لورديناتور. فوالا بحال مثلا اليوزر انترفاس، كاينين دي شوز مثلا مايكروسوفت سورتو مثلا لونتي فيروس خصو ضروري يديماري مع لورديناتور. مي كاينين دي شوز مثلا هنايا لتحت انا ديجا هما كانوا كوشي ودرت لهم ديكوش. مثلا بحال هادي ادوب رايدر ما كاينلاش انه يديماري مع لورديناتور. ابسون ديال داتاشو، فيسبوك ابديت لا ميزاجور ديال فيسبوك، مايكروسوفت اوفيس. دونك هادو كدير لهم كديكوشي وكتجي كدير ابليكي. انت ملي كدير ابليكي كدير اوكي، هو اون فوا كدير غوديماري لورديناتور ديالك كياخذ لا بريز اون شارج ديال هاد الامور اللي درت. دونك جو ريبيت ام اس config سي بور décocher les logiciels lors de démarrage. دونك هادي شفنا طومب، pourcentage طومب، récent، préfiche ام اس config. دونك كاين ايضا حاجه اخرى اللي هي مهمه، انني نمشي لورديناتور ديالي وكنمشي لو ديسك دور لوكال سي او فين كاين لو سيستيم. كندير كليك بلا دغوات، كنمشي لبروبريتي بلوتو، سمحوا لي. دونك كليك بلا دغوات بروبريتي. دونك في بروبريتي ديال السيستيم ديالي كنمشي لغيبغيك لي زوتي. الوغ في هاد لي زوتي كاينه هاد لا بارتي اللي كتسمى ديفراغمونطاسيون. الوغ لا ديفراغمونطاسيون باش نفهموها بواحد الطريقه بسيطه، ان في لو ديسك دور ديالي لي فيشي بحال نقولوا كيكونوا مستفين في واحد الخزانه، ولكن ما مستفينش بواحد الطريقه منتظمه. دونك سكون ابل لي فيشي اي بارابيلي.
او مفرقين. دونك انا كنحاول انني نجمع لي فيشي. دونك هذه الطريقه اللي تقنيه، مي الاساس هو انني ندير ديفراغمونتي لورديناتور ديالي. ديجا انا داير ديفراغمونتاج لورديناتور ديالي. دونك ممكن تبرك على ديفراغمونتي لو ديسك دور. دونك هو تيبدا فراغمونتي، كيمشي لواحد لا كونسوليداسيون وعاد كيمشي للديفراغمون ديفراغمونتي. دونك طريقه ممكن انك تربح بها بلوس ديسباس. فوالا. دونك طريقه او اسيوس او اوبيراسيون اخرى اللي ممكن اننا نديروها هو ان في النافيغاتور ديالنا راه خصنا نعرفوا ان فيه كاين ليستوريك. فوالا خصني نمحيها اشاك فوا. سورتو انا ليستوريك كتجمع ليا ليسباس. دونك كي كندير كنمشي للنافيغاتور اللي كنخدم، سوا جوجل كروم سوا موزيلا على حساب. دونك جوجل كروم اي نافيغاتور فيه ليستوريك. اللي ما عرفش يدخل ليستوريك سي فقط بكونترول اش او الراكورسي ديال الكلافي كونترول اش. دونك كنمشي للهيستوريك، من بعد كيعطيني هو الامكانيه انني نمحي. دونك هنا من نبغي نمحي خصني نقرا عاد نمحي. دونك افاسي فوالا لي دوني دو نافيغاسيون. دونك اون فوا كدير عليها كليك، دونك كيعطيك واحد لا فونيتر جديده. دونك في هاد لا فونيتر ممكن انك دير فوالا افاسي لي دوني دو نافيغاسيون. كاينه جينيرال وكاينه بارامتر افونسي. بارامتر افونسي سي بور كوشي بلوس دو زون. مثلا هنا historique de navigation il est coché, historique de téléchargement coché, les cookies et les autres données ainsi, les images et les fichiers cachés. من الاحسن انك لي مو دو باس بلا ما تمحيهم، سورتو مثلا اللي كيخدم ديجا بلي مو دو باس. لي دوني تسيزي اوتوماتيك، دونك هادو كيبقى اصلا ما كيكونش لا كاباسيتي ديالهم كبيره، وكتجي كدير افاسي لي دوني فريمون كيحيد لك ان بو ديسباس من لورديناتور ديالك. دونك طريقه اخرى ان شاء الله غادي نشوفوا ايضا هو ان في اي اورديناتور مي كنمشيلو وكندير كليك مثلا على لو ديسك دور لوكال سي، كنمشي لبروبريتي كنلقى نيطواياج دو ديسك. دونك هاد نيطواياج لوبسيون ممكن انك ديرها. دونك كيدخل كيحيد لك لي فيشي طومبورير اي مي كاينين دي لوجيسيال بحال سي كلينر، وكاين واحد لوجيسيال اللي هو مهم وزوين و الي ليبر و اشاك فوا كيدير لا ميزاجور ديالو، هو لو بلايش بيتس. دونك هاد لو بلايش بيتس ساهل انك باش دير له تيليشارجمون اي انستالاسيون، الي غراتوي ما كتخلص عليه حتى ريال. دونك لاحظوا معايا في هاد اللوجيسيال كيعطيك الامكانيه انك تمحي بزاف د الامور، من الادوب رايدر، الاناليز ابروفوندي، الفايرفوكس الا كانت عندك، الفلاش، من جوجل كروم باغ اكزومبل، من الانترنت اكسبلورر، جافا، مايكروسوفت اوفيس، اوبيرا الا كانت عندك في الاورديناتور، البانت، سيلفر لايت سيستم. دونك كاين بزاف ديال الاشياء. الوغ اشاك فوا قرا. دونك الاشياء اللي ممكن اننا ما نمحيوهاش بحال مثلا الا كان مثلا هنا بالنسبه لي انا ما كنمحيش مثلا لي فيشي دو سوفغارد، ممكن نمحيهم ممكن ما نمحيهمش، سا ديبون. لي مو دو باس ممكن انك ما تمحيهمش. دونك لي فيشي دو سوفغارد يعني ملي كتونجستري شي حاجه عندك. دونك هنا حاول انك تقرا وعاد دير مثلا ليستوريك دي فورمولير، لي موتور دو ريشيرش. دونك حاول تقرا عاد تكوشي، من بعد كتجي لهاد البلاصه وكدير نيطوايي. لاحظوا هو تيعطيك واحد لو ميساج كوم كوا انه غادي ياخذ ان بو دو طون، مي كدير له ديليت او سوبريمي. فوالا كيبدا اولا كيدير نيطواياج، كيدير بحال كنقولوا بحال واحد البالاياج، عاد كيبدا يدير اكرازي لي فيشي اللي لقى، وفريمون كيربح لك. ديجا انا كنت داير سوبريسيون، دونك كيربح لك بلوس ديسباس. لاحظوا مثلا هنا 246 ميجا. فوالا الوغ 246 ميجا مع لي زوطخ ممكن تربح حتى 1 جيجا 2 جيجا من ليسباس. فوالا دونك كان هذا اللوجيسيال اللي هو ايضا مهم. دونك شفنا مجموعه ديال الامور، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. كنشكركم على المتابعه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.